السلام عليكم، كي دايرين؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا في صحه جيده واحوال طيبه ان شاء الله باذن الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه يعني غزاله في محاربه هاد نزلات البرد. بما اننا احنا في هاد الفصل هذا، يعني راه ما كاينش اللي كتسولو ويقول لك راه ما فيهش الانفلونزا يعني. وخصوصا الا دخلت للدار راها كتدخل يعني كتصيب اهل الدار كاملين، يعني كلشي كيتقاس. وخصوصا حنا في هاد الفتره هذه شويه عصيبه، بما اننا يعني كاين هاد الفيروس هذا ديال كورونا. ما كتعرفوش كورونا، ما كتعرفوش غير نزلات البرد العاديه ديال هاد الفصل هذا ديال الشتاء. المهم جبت لكم هاد الوصفه هذه، يعني راه غادي تقوي لكم المناعه وغادي تحارب هاد الفيروسات هذه، خصوصا الفيروس ديال كورونا واي وفيروس يعني عادي. المهم هاد الوصفه هذه راها غنيه في تقويه ديال المناعه ومقاومه يعني لهاد الامراض هذه ديال نزلات البرد. المهم غندخلوا في لا فيديو مباشره. شنو كنحتاجوا في هذه الوصفه هذه البنات؟ كنحتاجوا الثومه، كنحتاجوا الكركم او الخرقوم عرق، كنحتاجوا العسل، كنحتاجوا القرنفل، كنحتاجوا البرتقال او المندرين. المهم اللي متوفر عندكم غادي نقداو به. المهم انا قبضت هذا المندرين هذا عصرته، ها هما كيف ما كتشوفوا معايا. غنحتاجوا كاس. انا غادي ندخل لكم مباشره عاوتاني في الطريقه ديال التحضير. المهم قبل البنات غادي نهضر لكم القرنفل البنات والعسل، يعني راه الطب في تقويه المناعه. الثوم راه غني عن التعريف، كيقوي اونتيبيوتيك طبيعي. الكركم حتى هو كيسخن الذات. البنات هذا القرنفل راه كينقي لنا الجهاز التنفسي. بالنسبه للناس اللي كيعانيو هكايا بضيق التنفس او ما كيقدروش يتنفسوا مزيان، كونوا اكيدين على ان هذه الوصفه راها متكامله، غادي تفيدكم وغادي تنقي لكم صدركم وغادي تحسوا بالراحه. غير جربوها، كونوا اكيدين على انكم غتلقاو واحد النتيجه غزاله. وخصوصا الوليدات، هذه الوصفه هذه راه الوليدات الصغار وحتى الكبار راها ما عندها حتى شي ضرر. المهم غندخلوا مباشره في الطريقه ديال التحضير. غنحتاجوا كما قلت لكم كاس ديال العصير ديال البرتقال، غادي نخويه في الكاسرونه. غادي نحتاجوا 4 معالق البنات، هذه راه غير 4 معالق صغيره ديال الكركم. غنحتاجو 3 ديال الحبات. ركزوا معايا مزيان وتبعوا لا فيديو من الاول حتى التالي باش تستافدوا. وبارطاجيوه فضلا وليس امرا، عرفتي لكاع الناس اللي كتعرفوا بارطاجيوه معاهم باش هذا الفيديو تعم الفائده. حنا بغينا غير الفائده تعم، ما بغينا حتى شي حاجه، غير دعوه ديال الخير. ها هو غنحتاجو 3 ديال القرنفلات. غنحتاجو معلقه صغيره هذه حتى مع العسل شويه جامده حتى يسخننا، عاد غادي نضيفوه. ما احنا غادي نسخنوا هذه الوصفه. غادي نحتاجو غير دريس ديال الثومه البنات، هو اللي غادي نحكو في هذا الخليط هذا. وكنطلبوا الله يرفع عنا هذا الوباء هذا، يعني ونعيشوا عاوتاني حياتنا عاديه. المهم غادي نحكو هذا الدريس ديال الثومه صافي بهذه الطريقه هذه. صافي صافي البنات غادي نحكوه. غادي ندوزو دابا، غادي نديرو حتى يعني غادي نغليو هذا حتى لدرجه ديال الغليان. صافي ركزتوا معايا. احتاجينا 4 معالق ديال الكركم، 3 ديال القرنفلات، دريس ديال الثومه، معلقه صغيره ديال العسل. دابا غادي ندوزو نغليوه وغادي نرجعو نكملو الطريقه ديال التحضير. كما كتلاحظوا معايا البنات هاني غليته، كيف ما كتلاحظوا هو البخار كيطلع منه. هاني غليته. هنا غندوز دابا غادي نصفيه في الصفايه. صافي غادي ندوزو نصفيوها البنات. باش تحيدوا لنا داك راه باقي سخون، عرفتوا. صافي غادي ندوزو نصفيوه بهاد الطريقه هادي. كما كتلاحظوا معايا كنصفيوه بهاد الطريقه هادي. ها هو كاع داك الشوائب اللي كتكون فيه. صافي ها هي زالت. كنحصلوا على هاد العصير هذا. صافي من بعد غادي نضيفوا عليه ديك معلقه ديال العسل يا البنات. ها هي صافي. وغادي نحركو بهذا الشكل هذا. صافي البنات هذا هو المشروب ديالنا كيف ما كنحصلوا عليه بهذه الطريقه هذه. غادي نتناولوا هذا العسل هذا يعني يوميا. بالنسبه للناس اللي كيعانيو هكايا فيهم حاسين براسهم مرادين،
يعني فيهم نزلات البرد او فيهم اي فيروس مثلا، حتى اللي كيعانيوا من فيروس كورونا، هاد المشروب هذا راه غادي يفيدهم وغادي ينقي لهم الجهاز التنفسي وغادي يحيد لهم داك ضيق التنفس اللي كيحسوا به. لانه داك الفيروس البنات راه كتحسي بالم الراس، كتحسي بصداع شديد في الراس، كتحس بذاتك كلها يعني من تحتها بحال اللي واكل العصا، كتجيك لا دياغي، كتجيك ضيق التنفس، كتجيك السعال يعني مستمر ما كيتقطعش داك السعال. المهم عافانا وعافاكم الله ولا بعدوا علينا وعليكم. المهم هاد المشروب هذا اللي كيعاني من هاد الاعراض هذه يشربوا مره في الصباح مره في الليل قبل ما ينعس، ويعني واللي غير بغى يقوي المناعه ديالو يشربوا مره في الليل 3 المرات في الاسبوع. بالنسبه للناس اللي ما كيعانيو ولا من انفلونزا لا حتى شي حاجه غير بغاو يقويو المناعه ديالهم غادي يشربوه 3 المرات في الاسبوع. وبالنسبه للناس اللي كيعانيو من انفلونزا عاديه يشربوه حتى يبغيو ينعسوا كاس قبل ما ينعسوا. هذا هو المشروب ديالنا البنات. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجوا هذا لا فيديو مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده ولكم الاجر والثواب حتى نتوما. المهم هذا هو المشروب ديالنا البنات، كونوا اكيدين على انه راه ما فيه حتى شي حاجه يعني غادي تضايقكم، راه مشروب عادي يعني راه فيه غير حويجات طبيعيه وفيه اونتيبيوتيك طبيعي ديال الثوم وفيه يعني القرنفل غني عن التعريف في تنقيه ديال التنقيه ديال الجهاز التنفسي، يعني كيحيد لنا داك الضيق التنفس وكينقي لنا الصدر ديالنا من داك حاشاكم داك التنخيمه اللي كتكون فيها. المهم غير جربوا هذا المشروب هذا كونوا اكيدين على انكم غتلقاو واحد النتيجه. المهم ما تنسونيش البنات بلي لايك، واللي كتشاهد هذا الفيديو في اول مره تقوم بالاشتراك في القناه وتبارطاجيه مع الاهل والاصدقاء. وانا هذا المشروب هذا خصيصا دابا راني صوبته، راني عندي ولدي صغير مريض، انا غادي نعطيه هذا الكاس هذا. ومهم هذا الكاس هذا كيف ما قلت لكم راه غتشربوه الدراري الصغار والكبار. انا ولدي دابا راه عنده 2 عام ونص، انا راه حاليا غادي نمشي نعطيه ليه. يلا خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.